هو انت من بلد زينب؟ اكيد لو انت من منيا فانت سمعت السؤال ده قبل كده، ومش بس كده ممكن يكون اتريقوا عليك كمان. بس مين هي زينب؟ وليه منيا معروفه بيها؟ في الفيديو ده هعرفك قصتها كلها واوعدك هتصدم من الحقيقه. اتولدت زينب في دير موز محافظه المنيا في صعيد مصر. في نفس الوقت ده الحياه كانت بسيطه جدا، بس في نفس الوقت صعبه. مصدر الرزق الوحيد هو الزراعه. كبرت زينب في مجتمع محافظ جدا واتجوزت راجل فلاح بسيط، وعاشوا جنب محطه القطر. وافتكر محطه القطر دي كويس قوي عشان هرجع لها تاني بعدين. في الفترة دي للأسف مصر كانت تحت الاحتلال الإنجليزي، وكان طبيعي إن أنت تلاقي جنود إنجليز بيعدوا في محطات مصر. وزي ما قلت لك قبل كده إن زينب ساكنة جنب محطة القطر. في بعض من جنود الإنجليز كانوا بيحبوا إن هم يضايقوا أهالي القرية، بس المضايقات ما وقفتش لحد هنا. في جندي شاف زينب وحاول إن هو يتحرش بيها، فهربت منه وهي بتصرخ وجريت على جوزها. وجوزها أول ما شافه اشتبك معاه على طول، بس للأسف الجندي الإنجليزي قتل قدام عينيها. دفنت زينب جوزها في أرضهم، بس أقسمت إن هي مقابل ده هتدفن 10 جنود انجليز. وكانت كل يوم بتستنى في محطة القطر عشان تقابل جندي انجليزي وتستدرجه وبعدها تقتله، لحد ما قتلت 29 جندي. الجيش بدأ يلاحظ اختفاء بعض الجنود وبدأوا يحققوا في الموضوع، وبعدها عرفوا ان في واحدة اسمها زينب هي اللي بتعمل كل ده. فنبهوا على كل الجنود الانجليز ان هم ما يقفوش في بلد زينب عشان هم خايفين منها. لما اكتشفوا شخصيتها الحقيقيه قبضوا عليها على طول، بس هي ما انكرتش، هي اعترفت بكل فخر، وقرروا ان هم يعدموها عشان محدش يفكر يعمل كده تاني. بس الحقيقه ان مع موتها اتولد قصه بطله شعبيه قدرت تقف قدام الاحتلال الانجليزي عشان بس شرفها. قصه زينب من التراث الشعبي في المنيا، وعشان كده المنيا اتسمت ببلد زينب. لو عجبتكم النوع ده من القصص اكتبوا لي في الكومنتات، ويا منياوي انت وهو ابعت الفيديو ده لصاحبك اللي بيتريق عليه وقول له انا من بلد زينب.